السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة لهذا الدرس هذا غادي نخصوه لورينتاسيون دي باج. إلا زدنا اون باج عادية كتبقى لا ليزون، وغادي نشوفوا هاد الأمور هادي. حنا راه كنا ناقشناها في الفيديو اللي قبل، دونك غادي نقص من الزوم ديال لا باج باش تكون الأمور واضحة. لي زورينتاسيون كاينين جوج. إلا جيت لميزون باج، جروب ميزون باج، لا كوموند اورينتاسيون، راه عندي جوج. عندي بورتري بهذا الشكل هذا، وعندي بيزاج بهذا الشكل. دونك غادي نخليها بورتري. الا زدت باج فيرج عاديه وبغيت نقلبها بيزاج، كنجي لميزون باج، جروب ميزون باج، وكنفتح الطابلو هذا ديال ميزون باج وكنقلبها بيزاج، ولكن كنديكلاري ابارتيغ دو سو بوين. كنكون كليكيت هنا في لا دوزيام باج، اوكي، كتقلب بوحدها. غنزيد اون اوتر باج هادي، غنجي للطابلو بيزاج، غنقلبها بورتري ابارتيغ دو سو بوين، اوكي. ولكن كاين واحد المسألة في الميزون فورم ممكن نلقى شوية د المشاكل، دونك ممكن نخدمو بطريقة أخرى. غندير واحد الغوتور وغنخلي باج وحدة، بلاصة ما نزيد باج عادية انسيرسيون باج فيرج، كنزيد ان صوت سيكسيون ميزون باج صوت سيكسيون باج فيرج. في هاد الحالة هادي كنقلبها بوحدها. غنجي عاوتاني لصوت باج صوت سيكسيون باج فيرج ونقلبها. وفي نفس الوقت يمكن لي نتحكم في كل باج بالنسبه لونطيت والفيليغران والنيميرو دو باج كيما شفنا في الفيديو اللي قبل. دونك يمكن لي نجي لهاد لاباج الاولى نقلبها، نجي لاباج الثانيه نقلب لورينتاسيون، نجي لاباج الثالثه نقلب لورينتاسيون بكل بساطه. دونك الا خدمنا بلاجو دي باج بطريقه عاديه، كيخصنا نديكلاريو هنا في لورينتاسيون اي ابليكي، كيخصنا نحسنو الاختيار، كنحددو لاباج، كنحطو فيها البوان دانسيرسيون وكنقلبو. ولكن غنلقاو شويه د المشاكل في الميزون فور. باش ما نلقاوش المشاكل كنخدمو بصوت سيكسيون. دونك غنقلب هادي بورتري، وغنخلي لا دوزيام باج بيزاج، لا تخوازيام باج بورتري. غنجي لا دوزيام باج وخصني ان تكست يكون او سونتر، يعني او ميليو د لا باج، ويبقى دائما او ميليو د لا باج. غنجي لي زوتي دو ميزون باج، نفتح الطابلو. من بعد ما كنحط البوان دانسيرسيون في لا باج، وكنجي لونغلي ديسبوزيسيون، كنجي لا باج الينيمون فيرتيكال، كنفتح هاد لا ليست وكنديرها سونطري، اوكي. ونجي لاكوي ونسونطري هاد لاباج هادي، ندير سونطري. في هاد الحالة هادي كيكون عندي لو تكست او سونتر. عندي لا دوزيام باج، يمكن لي نكتب مون تكست، ها هو، نهبط للسطر مون تكست ان، نهبط للسطر مون تكست دو، وكيبقى دائما سونطري. ويمكن لي ندير ليه الميزون فورم على حسب الحاجه. دونك عندي لي تكست ها هما، كولور، لا تاي، وكيبقى لو تكست دائما سونطري، غرا، ايطاليك، وعندكم الاختيار في الميزون فورم. دونك هذا بالنسبه للورينتاسيون ديال لي باج. وبالنسبه لان تكست الا بغيتو او ميليو د لا باج،
والى حصة قادمة ان شاء الله.